واش صرا جوليات؟ صرا واش كنا خايفين منه، غير حطينا الفيديو في الانترنت نحاوه. مراد علمدار كي دار العملية تاع المركز قدر يعرف هو وجماعته وشنو هو ال système تاعنا اللي رانا نخدمو به، ودوك هما تاني راهم يخدموا به. هضرت مع برندن، راح يبعثوا لنا عناصر جدد من الانجليز، وانت اللي راح تدربهم كي يوصلوا. عندي حوايج نديرهم اهم من هذه. في هاد البلاصة انا هو اللي نقول وشنو هي الحاجة المهمة، وما نحبش اللي يناقشني في القرارات اللي ناخذهم. وش راكي ديري؟ ها؟ وش راكي ديري؟ كنت راح تحطي السم في الحليب، ها؟ سيداني راك غلط. واش حطيتي في الحليب؟ واش حطيتي في الحليب؟ هذا شوية كالسيوم درتو لوليدك ودوك نشربو قدامك. اشربي. يعطيهم الصحة خاوتنا. مراد وش كاين؟ زدموا علينا، لقاو بلاصة la base. رانا في خطر ولازم نتبعوا كامل اجراءات الامان، كل واحد يخرج من المركز تاعو. اصبر، couper كلش هنا. جوز منا استاذ، راني موراك. ياسين وصل الاستاذ ورد بالك. ما كاش مشكل حضارات، خافوا بعثوا لي. واش راح دير دوك مراد؟ روحوا وانا دوك نروح نجيب اردم ونجي. حضارات انا تندخل معك لداخل. لا لا انت غير قاعد هنا. كيما تحب حضارات. هيا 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 روحوا. الزربو كامل خرجوا منا. شافوا انت؟ قلت لك اخرج. اردم لازم دوك نخرجوا. شاف اصبر دقيقة برك. اردم امشي. خلاص انا قريب نكمل. بصح مازال ما فاصيناش كلش من ال système، كاين بزاف معلومات مهمة. معليش روحوا خليني، لازم فاصي كلش، راح نعطلك برك. هيا ادخل. قول لي قدرتوا توصلوا لكاش حاجة؟ لا لا راهم حبسوا كاع ال système تاعهم. كيفاش هذا حبسوه؟ الشيء اللي كان لازم علينا نديروه داروه هما. معناتها كانت كاينه حاجة كبيرة بزاف وخباوها باش ما نشوفوهاش. ازرب عيط l'équipe، قولهم بالك وتدخلوا لداخل. ام. قطع ال réseau، مانيش قادر نحكمهم، sûr يكونوا دخلوا للداخل. جيبوا طوموبيل. شاف، est-ce que راك تسمع فيا؟ برندن. الو نعم، واش كاين جولي؟ هذه ماشي برك قاعدة أمنية مسيو، هذا المركز مهم بزاف ليهم. صح، وقدرتوا تعرفوا واش راهم يخدموا في هذا المركز؟ لا ما قدرناش، خاطر طردقوا كلش قبل ما نعرفوا، و l'équipe ديالنا كانت لداخل. معليش جولي، انتم خلاص درتوا اللي عليكم، احنا لحقنا للشيء اللي رحنا على جالو. ودوك واش نديرو؟ نوليو ولا نقعدوا هنايا؟ لا مازال عندنا بزاف خدمة في تركيا، انت قعدي لتما وانا غدوه نلحقكم. انا قريب نكمل. ما قعد والو في طريقنا. هاد الليلة لازم تكونوا كامل واجدين، غدوه راح نبداو العملية تاعنا. مفهوم شاف. وجدوا رواحكم مليح، غدوه نديروا العملية. درك هدرت معاهم في التليفون، الحمد لله ما صرا لهم والو. طرطقنا المركز وقضينا على كامل الجماعة اللي زموا عليه. مراد راهو جاي هنا، انتوما كش ما لقيتو؟ حتى لدوكا قدرنا نلقاو وحده من الطوموبيلات اللي كانوا يخدموا بها. هاي ليك، لقيت la puce اللي رانا نحوسو عليها. تيكينا يدي معك الجماعة وخرج. وحنا نقعدوا نتبعوهم منا، وانت بقى هنا دايما نتواصل معاه، فهمت؟ ها. والسرعة خلاص مات. وش كاين؟ مات مقبل برك كان لاباس عليه. وكيفاش مات؟ أنا اللي قتلته. اخرجي، انا نشوف واش كاين. كيما تحب. علاش درت هكذا؟ هو اللي قال لي. وراك داير في بالك راح نأمن هذا الشيء. ما يهمنيش إلا آمنتني ولا لا. لا أنا تاني يا مسيو خسرت إنسان عزيز بزاف على قلبي. لو كان صح جاد الإنسان عزيز عليك كنت سيد كيفاش تقنعو، ماشي تروح تقتلو. ما شكيتش يكون صاحبك. بصح هو عمره ما شك فيا، وقبل ما يموت حكالي السر عمره ما حكاه لحتى واحد. قولي وشنو هاد السر؟ هاد السر اللي قاله لي ما نقدر نقوله غير للمعلم الكبير. اسمع، ما تحركش من هاد البلاصة حتى نعاود نولي. لازم نخرج، عندي اتصال مهم لازم نديرو. Now our sacred one who just completed his first year will honor us. Now we shall all kiss the hand of the first representative of the 66th generation. الو، اهلا بك. جوزوا لي امون، لازم نهضر معاه. ماشي طولتوا شوية في القضية تاع كوباني. المجاهدين راهم يديروا في الشيء اللي يقدروا عليه، بصح الجهة الأخرى تاع الحدود بردت. احنا كنا راح نحركوا الحجر الأسود وانتوما الفارسي، بصح راني نشوف تركيا ما خلاتش الحجر الفارسي يتحط، يتسمى على جالكم حتى وحدة من هاد الحجر ما تحطت. اسمع، ما تقلقش روحك، ما تخافش، راح يجي النهار اللي تطيح فيه تركيا في الفخ. انتوما عليكم تكملوا الشيء اللي بديتوه. احنا رانا نديروا اللي علينا، بصح بعد ما تبدلت الخطة الحالة صعبت علينا. ما لا نقول لك واحد الخبر هايل، حلينا المشكل اللي ما كانش يخلينا نحطوا الفيديو تاع عمر جندان، وهذا الشيء راح يفيدنا بزاف الخطة اللي راح نديروها. هذا الفيديو راح يعاونك بزاف ويسهل لك باش تدخل الحلب. ان شاء الله يفيدنا، بصح ما تنساش كاين جماعة تركمانية ما راحش يقعدوا ساكتين. في هذه الحالة راح نطبقوا عقوبة الإعدام، خاطر خرجوا على أوامر الخليفة. حقا. كيفاش راك حابني نستقبل المجاهد الألباني؟ راهو واجد باش يموت في سبيل الله. علاش نخليوه يستنى؟ نبعتوه عند ربي. شكون انت؟ انت هو الخليفة؟ لا، انا القايد صقر. راني راح نحلف على الجهاد مع القايد، ولا راني في تحقيق؟ بركة ما تسقسي فيا وتعاود تجاوبني. قول لي شكون انت؟ انا ادم بهتان، درت تدريب عسكري في كوسوفو، وكي سمعت الخليفة يعيط للجهاد جيت هنا. مليح. خليفة راهو يستنى فيك باش تروح عنده قايد صقر. يا محلى القعدة بالشامية، تفضلوا تمتعوا بيها العشية باللوز ما تقدروا تاكلوا شوية. شامية بابيون ديما extra بيفا. C'est bon. السلام عليكم. ما تقلقيش كعبة سهلة مهلة. سهلة مهلة. Yes. سهلة مهلة سهلة مهلة facile. ولا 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 سهلة مهلة سهلة مهلة سهلة مهلة سهلة مهلة. صوص بيتزا كاب سهلة مهلة. Yes وكاب عمر بن عمر. حبانية الكريم صوفيا السالي سونيا الامين اسيا. فاميليو Avantage biscuit ليا والباقي ليكم. بيفا c'est bon. الغلطة والحساب انت على بالك يا بلطازار باللي درتو غلطة كبيرة، خطفتو واحد من جماعتي ودركا جا وقت الحساب. لا ماشي احنا اللي خطفناه. شكون اللي خطفو؟ اوسات اورديناريوس. مال علاش راهو تحت يدك؟ كل حاجة راهي تسير بيد حقي. خدمتي مع اورديناريوس، جيب له برك السلعة اللي يخدم بها، وبيتبول هو اللي يبيعها. اعطوني سبة واحدة برك اللي تخليني ما نقتلكمش. انت مادامك جيتني لهنا تكون عرفت مليح قيمة تركيا والفايدة اللي تقدر تربحها منها. علاش ما نخدموش مع بعضنا؟ يجي الوقت اللي لازم تتلاقى به راح تتلاقى به. انت اللي لازم تستكلف بكل حاجة نبعتوها للماريكان. وجاهد كيفاش راح نديرو معاه؟ كي يجي المفتش هنا هو اللي راح يستكلف بكل حاجة تخص هذا الشيء. مفتش راهو جاي هنا. قادر يكون piège، ردوا بالكم. فتشوا البلاصة. صح. عيط لي التيكين وقال لي صابو طوموبيل فارغة، راهم يفتشوا في هذيك البلاصة. قولي لهم غير ما يعيش رواحهم، باينة الحكاية ما راح يصيبوا والو. هادو ما كيما لا فاي، ما تعرفش كاع واش من حفره يخرجوا لك منها ولا وين يتخباو. ريحوا. الحمد لله اللي خرجت على خير. الله يسلمك. واش لقيتو؟ راني فهمتكم، ما لقيتو والو. اللي دار العملية هي جماعة الليون اللي راح يتخدم مع الانجليز واسرائيل، وهما اللي خطفوا كارا من بن يدين ارماجيدون وسلموه لتنظيم الدولة الارهابية. فإذا انسلخ الأشهر الحرم فاقتلوا المشركين. هذا من يخرج لنا دوكا؟ ازرب حبس الفيديو، ازرب. وخذوهم واحصروهم واقعدوا لهم كل مرصد. طلعوه وداروه واحد البلاصة في الشرق الاوسط، بزاف مواقع في الانترنت، وما نقدروش نحبسوه منين رانا. بابا ما تقلقش من الفيديو اللي سجلوه لك، جماعتنا قدروا ينحوه من الانترنت قبل ما يشوفوه حتى واحد. حبسناه من المصدر. هذا وين تهنيت يا وليدي. كيفاش دوكا ما نقدر ندير والو باش نحبس هاد الفيديو. وهادو كيفاش لقاونا اردم؟ هما كيحطوا الفيديو تاع عمي عمر في شحال بلاصة في وقت واحد، كان لازم عليا نريسكي باش نحبسو. هما خلفوها لنا وداروا علينا la base اللي طرطقناها لهم في مصر، وفي الوقت اللي كنت نحبس في الفيديو هما صابوا بلاصتنا. فإذا انسلخ الأشهر الحرم فاقتلوا المشركين حيث وجدتموهم وخذوهم واحصروهم واقعدوا لهم كل مرصد. جا الوقت اللي لازم نبانو فيه في البحر الأبيض. لازم نديو المبايعة من المجاهدين اللي في شمال حلب، ونجيبوا مجاهدين واحد أخرين. من تركمان راح تجيبهم؟ نعم. فإذا انسلخ الأشهر الحرم فاقتلوا. على بالك أكثرية المجاهدين جاوا من أوروبا، وهكذا تفسد صورتنا. وخذوهم. لازم نوليو نجيبوا ناس من المناطق اللي رانا فيها. هذا الفيديو راح يعاوننا بزاف باش ناخذ المبايعة. التركمان عمرهم ما راح يدخلوا في التنظيم ديالنا. معناتها لازم نصدموا عليهم صقر. لو كان نصدموا هذه الخطرة راح نبانوا حنا اللي ماشي ملاح وننضروا. البنادم اللي قال وجد روحك، اليوم راح نتحركوا، واللي ما يبيعش يخلصها غالية، فهمت؟ اسمع، قالوا لك واش راح دير لداخل ولا مازال؟ أقسم على خلافة صادق بريطاني. أقسم على خلافة صادق بريطاني. وأن قوته من قوة الله تعالى. وأن قوته من قوة الله تعالى. وإن أمره هو أمر الله تعالى. وإن أمره هو أمر الله تعالى. وإني سأظل تحت أمره في كل لحظة. وإني سأظل تحت أمره كل لحظة. وإن إخلاصي للخليفة سيمنحني رضا الله. وإن إخلاصي للخليفة سيمنحني رضا الله. وإنه إن تراجعت عن وعدي سأكون قد تخليت عن ديني. وإنه إن تراجعت عن وعدي سأكون قد تخليت عن ديني. وأنا أبايع خلافتك. وأنا أبايع خلافتك. تم قبول إخلاصك. مرحبا بك، منا وروح راك وليت مع جيش الخليفة، راح تكون خليفتي. مبروك. قال لي وليت خليفتي، هادشي داروا ليا برك. لا جميع واحد يبايعو راح يولي خليفته. نقولك الصح، بدا يدخلني الشك بلي ماهوش جاي. وقتاش راح نولو؟ خلاص ولينا ولاد البلاد. دوك فهمت علاش خليتهم عايشين حتى لدوك. اسمع، اذا راك حاب تقعد عايش ما تهدرش بزاف. بلطزار عنده الحق، شفتوه ما يهدرش كاع. دوك خلونا نهضروا في المفيد. كيفاش راهي تمشي الحالة عندكم؟ رانا نجيبوا المادة الأولية من إيران، وأورديناريوس هو اللي يخدم ويوجد لنا السلعة، وبيتبول اللي يستكلف بالبيع. واش بيتبول تاع اسطنبول؟ احكي لنا تشوف كيفاش دير باش تبيع السلعة. بالمافيا تاع الموطوات نحط السلعة تاعنا كامل داخل les casques ونبيعوها في اسطنبول. ما كاش شركة بلا فايدة، وما كاش فودكا بزاف. لو كان زدتوا شوية برك بلطازار كان راح يقتلكم. خصنا على بزاف براجات. استنى شوية. روح قول للمعلم ديالك قلت لكم هاد الزبل تاع la drogue ما راحش يتباع في الترك، فهمتوا ولا لا؟ لا نوض. كيما السلعة اللي حكمناها انا دوك الجماعة. بلطازار خدم فيها سلعة شابة، لازم نحرقوا له الكراج. غاول راح حرق الكاميرا. شكون؟ واش قال؟ وانتم واش كنتو ديروا تما؟ كنتو راقدين؟ غير الخير، واش كاين؟ بوساد صدم على الكراج وحرق كامل السلعة اللي جبناها من إيران. هو حرق لكم سلعتكم وانتم حرقوا له قلبه. فإذا انسلخ الأشهر الحرم فاقتلوا. راف يا عمري، من العيا مسكينة حطت راسها ورقدت. مانيش حابة حتى نخمم في الشي اللي راهو يجوز فيه خويا. حنا هنايا رانا قادرين نبكي ونفرغوا قلوبنا، بصح هو ربي عالم وين راهو دوك. عندك الحق، ساعات الواحد يحمد ربي كي تصحلو باش يفرغ قلبه. مساء الخير ليلى. مساء النور مراد. صفية. مراد، أرواحي. خويا الهضرة على بالي ما راحش تصبرك، بصح حاجة مليحة كي قدرت تودع بابا عمر. أنا رحت وخليت كلش، حتى رهف سمحت فيها. ماشي وقت الهضرة هذه صفية. صح انت راسك يابس بزاف وما تحبيش تفهميني، بصح راني فاهم مليح الشي اللي راكي ديري فيه. علاش؟ مراد أنا تسرعت بزاف، كاع المشاكل اللي راك عايش فيهم زدت لك المشاكل ديالي فوق راسك. لا لا يا صفية، ما تقوليش كاع هكذا. راني عارف شنو هي السبة اللي خلاتك تبعدي منها. الله غالب، حتى أنا لقيت غير هذاك الحل. على بالي إلا راك تهدر على حكايتي مع جاهد، حكايتنا ما كانتش رايحة تكمل، ماشي انت هو السبة. وانتي وراها في قولي لي واش راكم؟ مرة ملاح ومرة لا، لازم نتسعفوا. تما كيما انا وانتي. قولي الصح، راك زعفان عليا؟ ما كاش كيفاش نزعف عليك اختي. انتي اختي الغالية، اش فيك؟ يما وراهي؟ راهي راقدة. فرايح حتى انت لازم تروح تريح شوية مراد.